عليكم البنات، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيت نوريكم حوايج العيد ديالي، ديال جومان وديال جونيد. نبداو ديال جومانه هو الاول. عندها هاد، المهم انا ما خديتش ليها بزاف، حيت اصلا هي عندها تبارك الله الحوايج، لا هي لجونيد. هذا ال débardeur ديال التحت، وخديت ليها هاد الكسيوه هادي من اوركسترا. هادي ها هي، تلبس هذا وفوق منه هادي راه ال prix دايرة 195 درهم بال prix ديال ال club، وبال prix العادي 390 درهم. خديت ليها هاد الباندات هادو تا هما 89 درهم وقيله. وخديت ليها هاد الصبيبيط ها هو. وراه كنت بغيت ناخذ ليها واحد التقاشرات فيهم الدونتيل باش زعما تلبسهم مع هاد الكسيوه وصافي، وانا نقول من الاحسن ناخذ ليها صبيبيط باش يبقى عندها comme souvenir، زعما اول صبيبيط ديالها بحال اللي درت مع جونيد. المهم هذه هي اللبسه ديالها، وكيف قلت لكم راه déjà هي عندها تبارك الله بزاف ديال الحوايج، داكشي علاش ما كثرتش ليها، لا هي لا جونيد. جونيد خديت ليه هاد الشوميز هادي هانتوما مع هاد الشويرط. هذا ثلاث، هذا مع هادي صيفيين. المهم هادو les caleçons داكشي لمن، وهادو تقيشرات يلبس معاهم سبادري. ما لقيتش ليه، ما لقيتش الصراحة سندلات زوينين وصافي، قلت اصلا مع الصيف قرب يسالي، يعني ما بقى والو. صافي خديت ليه سبادري فيها ال bleu وفيها شوية من هاد le vert. اذا هذه هي اللبسه ديال جونيد وهذه اللبسه ديال جمانه. صراحة هاد الكسيوه ديال جمانه زوينة، ولكن خسارة هاد الوليدات الصغار دغيا كيصغروا عليهم الحوايج دغيا. وانا خديت ليا هاد البيجامه من magasin Miss Rose، ها هي. وخديت مع صراحة الساتان ديالها حكاها زوين، وخديت معاها هاد البانطوفه هادي غير بيجامه. وعاد باش خديت ensemble هذا النهار اللي غنخرج فيه جونيد، ensemble خصو يتصلح. هذا هو l'ensemble. انا وجنيد راه عندنا تقريبا matchy matchy، نفس اللون ديال الشورت ديالو. وتا هي صيفية عندي هادي، وغادي نلبس معاها. خديت ليها sac كحل. دابا نوريكم تختاروا معايا اش من صباط نلبس، واش rose bébé ولا noir. خديت هاد ال sac هذا باش نلبسو معاها، ونلبسو حتى مع هاد الجليليبه هادي. شوفوا هاد الجليليبه بالشال ديالها، سمعوا جومان كي محيحه، راه مبادلة la couche، شاربه الحليب، دابا راه باغا غير تهز حيت حطاها في ال relax. مشيت حيدتها من ال relax، فرشت ليها باش تبقى تلعب. قلت لك هاد الجليليبه هانتوما شوفوا الخياطة غزاله تبارك الله مع هاد الشال، يعني هاد ال sac غيجيني معاهم بجوج، غيجيني مع هاد الجلابه وغيجيني حتى مع l'ensemble. انا غنوريكم الصبيبيط وقولوا لي اش من واحد اللي غنلبس معاهم. وفي ال normal هادي كنت بغيت نلبس معاها واحد الصباط rose bébé بال sac ديالو ديال فالونتينو، اصلا حتى الصباط ديال فالونتينو، ولكن ال sac طرا لي فيه واحد المشكل، داكشي علاش باقي لا غنهز le sac noir مع الصباط noir. ها نتوما انا صورت لكم دابا تتقولوا لي اش من واحد اللي غادي يجيني مع الجليليبه ومع l'ensemble، واش ناخذ le noir مع ال sac noir ولا نلبس هذاك ديال فالونتينو هذا اللي في rose bébé. شفتو ها هو ال sac ديالو، هذا كان عندي الصراحة ماشي يلاه خديته، اللي يلاه خديت هو هاد ال sac، اما هذا مع ديالو كانوا عندي. Mais ما لبستهمش بزاف والله. الا بعدا ال sac هزيتو شي ثلاثة المرات، هزيتو في واحد الحفلة ومرة اخرى في واحد l'événement ديال ولدي في l'école. صافي قولوا غير شي deux fois اللي هزيتو. شنو هادشي؟ ايوا طارت ليا منو هادي. صافي، donc بقيت حايره غير في من واحد فيهم، واش noir ولا هذا. من الاغلبية تتخليو لي في ال commentaire شنو نلبس وصافي. غتكون هذا هو ال outfit ديالنا ديال العيد، ديالي انا وديال وليداتي، راه وريتو لكم. هاد الجليبه ان شاء الله غنلبسها نهار العيد في الصباح، هي والصويك والبيجامه. خلاص، في الصباح حتى هي غنلبسها. و l'ensemble هذاك ملي نكون مخرجه جنيد، كنت وعدتو باش قلت لي نهار العيد ونديك تغدا في ماكدو ومن تما ندوزك ال Crazy Park، حيت انا هادو غير قراب ليا. يعني الا مشيتي في inDrive ولا طوموبيل، ال Crazy Park ولا ماكدو اللي حدايا هنا غير شي 10 دقائق في الطوموبيل. وفي حالة بغيتي تمشاي، نقولوا كنتي sportive وبغيتي تمشاي، غاديري ديك 30 دقيقة بحال هكاك. الا مشيتي بشوية عليك، 30 دقيقة عدي من هنا الماكدو ولا ال Crazy Park. Et voilà، غناخد داكشي ديال جنيد، الشوميز ديالو، نعلق عليه في هذا. حتى جمانة الصراحة خصني نشري ليها فحال هاد اللعيبات. جنيد راه عنده شي 12 من هادو بحال هكا، ملي كنكون صلحت ليه شي حاجة ولا هذا كنعلق عليه هنا. وراه خديت حتى، المهم خديت شي لعيبات اخرين ولكن ما انت غادي نوريهم في يوتيوب. قلت صافي ماشي مشكل واخا ما نوريهمش. Donc ها هو ديال جنيد، علقتو ليه هنا باش ما يبقى مطلوق. وديال جمانة هاي، درت لها هاد العلاقة لقيتها عندي وانا نديرها لها حتى هي. صباح الخير عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ مبروك العيد، كل ما كتمناو ان شاء الله. حنا يلا فقنا، ايوا دابا نمشيو نوجدو الفطور ونعاودو ندوشو للوليدات مع جنيد، كيبقى ينقز في الدار كيعرق، وتا البنية تا هي نعاودو ندوشو ليهم. وها هما الحويجات وجدناهم، وجنيد لبسناه حويجاتو. دابا غادي نجمعو ال sac ديال جومان. يا اختي بعد ما لبسنا جنيد ولبست انا، دابا كنجمع ال sac حيت غدا عندي الجلبه. اليوم العيد وغدا عندي الجلبه، يعني ما كاينلاش نمشي، زعما ما كاينلاش نرجع لداري عاوتاني وغدا الصباح نعاود نمشي. قلت نبات تنجلب ليها غدا ان شاء الله ونطلع. دابا غير خصني نجمع ليها حوايجها، هي بعد راه باقي ما لبستش حوايج العيد حتى. صافي خصني تنكون ناضيه ونبغي نخرج عاد باش نلبسها. اش كيقول لي جونيد؟ اش كدير اختك منين كنعطيها الحليب؟ اش كدير ليا؟ دير لك فضيحة، دير التقيا. اييه، دير ليا فضيحه. نتوما البنات ديت ليها جوج لبيسات، لبيسه ب slip ديالها ولبيسه اخرى ب slip ديالها. ديت ليها جوج فوطات، هادو الجنيد باش يبات، وهذا الكتاب ديال ال vaccin. ديت بيبونتين هنا، درت les couches هنا، غندير lingettes. يا اختي نجمعو هاد الشيء. شحال في الساعة دابا؟ راه شي الوحدة واقيلا ولا ما نعرف، 1:30. حنا راه معطلين زعما. شنو غنزيدها؟ نزيدها يا اختي tapis de change، نديروه ليها هنا. نمشي نجيب ليها السكيكيتات، كنظن بلي صافي هادشي اللي غيخصني. مشيطه ديال اختك؟ اه، مشطه انا بديت. واخا انا قال لك جند بيبان معايا. ها انا حنا لبسنا هاد البيجامه اللي وريتكم، ها هي. جنيد راه فرحان، جبت لها السكاته هاي. ويلي ويلي معايا، يلاه غسلتها باش نديرها لها باش ما نساهاش. صافي تقريبا جمعت كلشي، غنزيد غير الحليب. وصافي. صافي ونمشي نلبس ليها ان شاء الله. البنات جبت هادي غنديها معايا باش نلبسها في الدار، حيدت البيجامه اللي انا لابسه وغندي هادي. باش دابا غنلبس الجلابه ديالي. ويا اختي، ها هما حوايجها، عرفتو، شفتو، وريتكم l'ensemble اللي كنت بغيت نلبس، ياك؟ هذوك قلت نبغي نخرج جونيد ندير Crazy Park، وناويه زعما باش اليوم غادي نمشي بالجلابه، ولكن بنتي غتكرفسها ليا، ما نكذبش عليكم، غتسخسخني وغتكرفسني انا وجليليبتي. بالي غنلبس غير شي ensemble عندي، شي كسيوه تل، حيت غنمشي دايرها في porte-bébé، غادي تكرفس ليا الحوايج. هنا انا غنزيد ليها هاد الحليب، ديت ليها قرعه فيها النص، صافي. donc حتى هاد اللبسه الثانية قلت خليها تنكونوا خارجين ان شاء الله لهذا Crazy Park، ديك الساعة باش نلبسها ليها. ما بغيتش نتقل بزاف باش ما يجينيش هادشي ثقيل عليا. صافي، donc درت كلشي. دابا اختي غنمشي نلبس انا كاع جوني. نمشي نلبس انا ونلبسوها، نلبسو لالا. ويا البنات، انا راه وصلت قبيله، ولكن وصلت معطله. راه خلا جونا، اش قال لكم؟ قال لك ماما غدير لك شي فضيحه. داكشي اللي كان، حتى صافي قربت نخرج دارت ليا الفضيحه. دخلت عاودت عومتها، صافي جمعت غير ديك البلاصه. كنت باغية نعاود نسيق الدار، ولكن صافي ما كانش بقى الحال. كنت معوله غنخرج مع 1:30، نقولوا غنوصل عندهم مع ديك 2:30. تخيلوا راه ما وصلت حتى لشي 3:30، درت ال retard ديال ساعه. كيبان شطونه مزيان. صافي وصلت لقيتهم حطوا كيتسناو فيا غير انا، وصافي ما صورتش الماكلة معاكم. قلت لكم دخلت مع داروا لينا اللحم بخر. ماشي اصلا انا ماما مسافره، لا ماما لا خالتي اللي عندها البنيات مسافرين، يعني جيت غير عند خالتي الاخرى في دار امي الله يرحمها، جينا باش تشوفوها. صافي تغدينا معايا الله، كملنا دابا ونرتاحوا شويه، عاد نشوفوا. كيف ما قلت لكم، غدا بنتي عندها الجلبه ان شاء الله، يعني غادي نبقى هنا حتى الغدا عاد باش غادي نطلع لداري، وان شاء الله الجلبه تدوز بخير وعلى خير. انتم اختي، ها هو كاسكروط دارتو لينا خالتي، تبارك الله عليها، دارت لينا الغدا، دارت لينا اللحم مبخر، تبارك الله ما شاء الله، جا بنين. الله يعطيك الصحه، الله يكبر بك كيف ما كبرتي بينا في هذا العيد، الله يعطيك صحيحتك. يا اختي نشربوا كويس تاتاي ونديو الوليدات حدا الجامع يلعبوا. اليوم غيكون حدا الجامع عامر، ولكن اصلا هذيك هي الطريقه، ماشي مشكل، دايزين دايزين. دابا نزلنا هنايا حدا، شوفوا الدنيا شحال عامره. اجي جوني. وحنا يا اختي دابا جينا وقفنا قدام البحر. جمانة اول مرة غادي نجيبها هنايا، اول مرة غنجيبها هنا حدا البحر، ولكن راه تبارك الله الدنيا عامرة مع اليوم العيد، كلشي كيهبط هنا. انا صراحة نهار العيد ما مولفاش كنجي هنايا، دابا غير حيت كيف قلت لكم هذه طريقي باش نمشي عند بابا، وصافي قلت ندوز من هنايا. شوفوا شوفوا اللي كيبان لكم. عرفتي راه انا كنشوف من هنا الدنيا غتفرقع، تبارك الله. ايوا يا اختي، حنا قلنا نجلسو شوية هنا نرتاحو من الطريق، نجلسو واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه. وتا جنيد قال لك بغى يلعب في هاد اللعاب اللي هنا، هو يلعب شوية عاد باش نمشيو. عرفتوا يا البنات الجامع شحال عامر، شحال عامر، بحال تقولي هاد الناس وقال كيجيو الاغلبية دي اجي جونيد شد فيا، اغلبية الناس وقال نهار العيد كيجيو الجامع حسن الثاني هو الاول. عمرني شفتو فحال هكا عامر بواحد الكمية كبيرة. انا نهار العيد عمرني في حياتي جيت للجامع، حتى ملي كنا صغار كاع ماما ما كانت كاع كتجيبنا هنايا، كانت صراحة كدينا لبلايص اخرين. ولكن راه عرفتو راه زعما اللور من مورايا ما قدرتش نصور. تخيلي منين كتبغي تزيدي واحد مورا واحد، بحال تقولي في المدرسة ما كاينش منين دوزي. وحق الله مازال دابا هنا الدنيا تهوت واحد شوية، اما الله عرفتو راه الزحام بزاف، مشكلة هادي. وقيلا نسكت حسن ليا. البنات، يلاه وصلت وقلت لكم غنجي قبيلة حيت كنا حدا البحر. حدا البحر راه كاين البرد. من 6 وحنا جايين، 9:30 دابا. ايوا نرتاحو شوية عاد نشوفو واش غنديرو العشاء. دابا حنا في العطله، الوقيته اللي تعشينا اليوم العيد. ايوا يا البنات، اليوم تاني العيد، مبروك عيدكم بالصحة والسلامة وبكل ما تمنيتو ان شاء الله. نجي نعاود لكم اختي على شمس العشية كما كيقولوا ليها اللي طرات ليا. ايوا اليوم شحال في الشهر؟ le 26. كنت قلت لكم بلي عندي الجلبه ديال لاله بنتي، كتبان ليا في هذا في ال carnet le 26. صافي، معوله انني زعما غادي نبات باش نمشي نجلب ليها، باش حيت ما تجيني قريبه، حيت كنمشي نجلب ليها في سبيطار احود. صافي، تخيلوا فقت، ما بقى فيا بعدا غير الفيقه اللي فقت، اصلا ما نعساش بكري. مشيت كان المهم هادشي كامل بغيت نقول لكم بلي لقيت السبيطار مسدود. السبيطار اختي مسدود، ما عرفتش. بعدا اصلا مشيت يعني يقولوا تل ديك 9:30، قلت يعني تاني تقدروا يكونوا ما كيحلوش بكري، اجي بيا نمشي بكري 9:30، ندوز انا الاولى، نلقى بعدا الدنيا شوية مخففه. وتخيلوا انا راه سولتها قبل، يعني قبل من اليوم، اخر مرة كنت مشيت فاش كتبت لي la date le 26، سولتها حتى خرجت من عندها وانا نشد ال carnet حليته، قلت واجي بعدا نقلب ياك ما كاين شي عيد، باش زعما ما يطراش ليا بحال هكا. هي فاش لقيت كاين العيد le 25 وانا ال rendez-vous عندي le 26، وين نعاود ندخل عندك؟ قلت لها شوفي راه كاين العيد، واش خدامين؟ قلت لي اه، حنا كنخدموا هاد العيد، كنخدموا فيه، نهار تاني عيد كنكونوا حالين. وكتقولوا عليه وتايقه فراسها كتضحك. قلت لها صافي واخا، شكرا. وعاودت نزلت عاوتاني تحت وعاودت سولت هذيك اللي في الاداره، قلت لها عفاك راه عندي الجلبه le 26 و le 25 راه كاين العيد، واش غتكونوا خدامين نهار تاني عيد؟ قالت لي اه، كنخدموا هاد العيد، كناخذوا فيه غير نهار واحد. صافي، يعني منين جوجات كيقولوا لك حنا كنكونوا خدامين، اش باقي غتسولي؟ يعني صافي جيب عينك مغمضه. صافي يا اختي، فقت فيقت مسكين تا ولدي، قلت يلا معايا ولدي باش تونسني. مشيت كيبان لي داك الباب مسدود، تصدمت، قلت يمكن وقع باقي ما حلوش، واخا كنشوف مثلا كتبان لي 9:30، قلت واخا يقدر يكون باقي ما حلوش. اجي سيري سولي اختي داك مول الحانوت، سولي عاوتاني، دير راسك انتي ما عارفاش وعاودي سولي. قلت لي عافاك هاد السبيطار واش ما حاش، ما غاديش يحل؟ قال لي لا، اليوم راه تاني عيد، راه ما عندهم يومين، ديما في العيد كياخذوا يومين. قلت له لا، راه السيد اش قال؟ قال لي راه ما حاليش. صافي، شديت الطاكسي مشيت في حالاتي، بقيت مفقوصة على الصباح، مانا بنعاس، فايقه بكري، واصلا نعست معطلة مع بنتي، بقى فيا ولدي تا هو مسكين فيقته. وصافي شديت الطاكسي ومشيت. انا ما عرفتش اصلا علاش هي قالت لي هكاك، واش هما زعما الدولة غتزادتهم هذا النهار؟ واش هي كانت عارفه ونسات؟ حيت ما عندها حتى شي غرض باش تسخسخني، ما كتعرفني ما حتى شي حاجه، عشان غتبغي زعما تسخسخني ولا تكذب عليا ومسولاهم بجوج. ايوا صافي، خرجت بعدا كاع ما فاطره. هادشي كله قلت زعما باش نستغل الوقت، نمشي ما كايناش الشمس وندوز انا الاولى ودغيا. اصلا ديما كنمشي بكري، ولو كاع فاش كنمشي من داري كنمشي بكري، كنفيق ديما مع 7:30، كنقول يلا نلبس ونجمع البنية زعما الحليب وداكشي اللي غادي تحتاج ونشد الطريق. ايوا في الاخر ودابا المشكل يعني تا غدا ما ماشي ما غيكونوش، الجلبه كتكون واقيلا عندهم اثنين ولا اربع. يعني دابا انا السيمانة الجاية خصني عاوتاني ننزل، وقبل ما ننزل خصني بعدا نقلب شكون غيسول ليا، خصني شي حد يمشي يسول، نصور ليه زعما، ولا من غير نصور ليه، غير السمية كافيه ديال الجلبه، واش هاد الجلبه غتكون الاربعة الجاي، حيت كانت هاد الاربعة وكان العيد. ايوا اختي، هذا ما كان. عرفتي ملي كيطلع لك زعما شي plan هكا، كتكوني انت معوله مقاده ال programme ديالك، حتى كيطرا شي حاجة بحال هكا كتخربقي كامله. ما تنسونيش من like، subscribe و partage البنات، شكرا.